كابر. ايه اللي انت كاتباه ده؟ انا حر مش عايزه اكمل. انت غريبه قوي. اكيد واحده زيي تلاقي واحد زيك يحبها بتقوله مش عايزه، لازم تبقى غريبه. انت مش واخد بالك ولا ايه يا كريم؟ احنا مش شبه بعض فعلا، مش لاقيين على بعض. مش ضروري، مع الوقت والعشره وحاجات تانيه هتلاقينا قربنا من بعض. طب والناس؟ هنتعب شويه لغايه لما يفهموا. على ايه التعب؟ تفتكر الحكايه مش مستاهله تعب؟ لا مستاهله، مستاهله اكتر من التعب. قصه الحب على فكره مش كلها خيال، في منها حقيقي. انت غاوي تعب بقى، خد بالك هتتعب جامد. خايفه عليك. متخافيش، قدها وقدود.